Good morning, beautiful people. لا لا، ايناس تقول nice people. Good morning, nice people. Hope you are doing great. Bon، هلا دات لي la chaîne تاعي اليوم، donc هي راح تفلوغي في اليوم. Bon، مش عارفه اذا كنتم تسمعوا فيا or no, but hello nice people, I hope that you are all doing great and staying safe. Bon، ال vlog تاع اليوم راح يكون a little bit special parce que راح ندورو juste في la ville تاع جيجل، بصح ما راش Ville tour. ما راناش رايحين نكونوا وحدنا، ودوك نوريكم شكون راح يكونوا معنا. So first thing درناها this morning هي شرينا skateboard. Yay! Bon، بعد نوريوها لكم كيف دايرة exactement, mais anyway, everyone هنايا في la place وكلش عندهم soit skateboard, soit les patins, soit المهم trottinettes، حوايج كيما هاك. حنا موالفين à chaque fois نجريسو القاسي كل خطره نقولوا لواحد سلف لنا سلف لنا. So عاونا. شرينا تاعنا باش نتعلموا. Guys، هذا البنادم عندنا ساعة وحنا نستناو فيه. هذا. Hello, hi, how are you اياد؟ الحمد لله. Good، الحمد لله. Bon، هذا اياد شفتوه في ال vlog الزاوج وقيله ولا الثالث تاع جيجل. Anyway، ال guitariste ياك شفتها. Oh wait, anyway, so since جا retard لازم لك punishment. شنو نديروا له هذا؟ قنينا. قنينا en public. ان شاء الله. So guys، هذه ال first destination اللي جينا عند هذا اللي يبيع les instruments musicaux. Voilà، هاي la carte visite تاعو، اسمها ETS عبدو، وكنوريكم من الداخل واش كاين، واش عنده. D'ailleurs les prix كامل abordables، السلعة حاجة مليحة. عيشتيني في الموت، حي عليك، كل يوم نحيا ونموت، طال الحال ما بغاش عليا يفوت، ارايي ايوا عليك، بغيتي لك مال وقلتي لي صايب، وانا بعشقك وحدي مبطايب، فهمتيني قلتي لي رايي، ايوا عليك. هلا عجبها هذا، هلا هذا عجبك ياك؟ ايه. لو هلا عندها شحال هي حابة تتعلم piano، donc دوكا هادو جربهم لها كامل. عاودي قولي انا ديروا لها ماراثون باش تشري. Bon، قلت l'agence عندي شحال راني نحوس عليها، l'agence سيتيل، parce que كيما قلت لكم الخطرة اللي فاتت حابين نديرو sortie، soit randonnée, plongée sous-marine ولا sortie en kayak في la mer. تاع رابطه تاع بوسعدو. Hi, so guys, après l'agence تاع سيتال اللي رحنا لها قبل، ومن بعد نحكي لكم exactement واش تفاهمنا واش قلنا، parce que تفاهمنا نديرو des sorties ensemble، وبعد نعطيكم les détails. Anyway، دوكا لقينا واحد la boutique زينة تاع ديكور، هاي وين، donc هاي la carte visite، من بعد نخليها لكم. دوكا نصور لكم الكاميرا. Hi, bon people اللي راكم شفتوا les vidéos تاع قبيل تاع l'agence سيتال، تاع الحانوت تاع الديكور وكل شيء. جماعة، هذوك les pubs sont gratuites، مانيش نديرو les pubs بالدراهم. D'ailleurs عجبوني برك les trucs اللي يبيعوا فيهم، والناس اللي يبيعوا ثم accueillants, gentils معانا وكل شيء. ودايوغ خلاونا نصوروا، نصوروا على بها رانا نجو نفيلمي ونتاقيهم، نتاقي الانستغرام تاعهم اذا عندهم يوتيوب ولا فيسبوك and so on. Okay, so publicité gratuite اليوم. اليوم برك. Hello, hi. Bon، دوكا رانا حبسنا نتغداو. وين رانا يا؟ اسمعوا، هذا راه influenceur، راه زعما لعبه artiste والحاله راحت الهيبه. وين رانا يا اياد؟ رانا في مطعم اتلانتا في جيجل. Yes. حي موسى. Yes. شكي راهم حشمانين، راهم يحسبوني ندير لهم في فوت. اضحكوا اضحكوا. Hi everyone. Bon، هذا وين كملنا تقدينا في اتلانتا تاع قبيل، ودوكا normalement رايحين ندورو في ال port. هاوليك هنايا اذا خلونا ندخلو. خلونا عند كسرات. قبيل درنا des shootings هنايا، des séances shooting في ال bateau اللي راه مورايا هنا، ومن بعد هذا نوري لكم. راني درت فيديو ودرت des photos، ودوكا نروحو نشوفو est-ce que يخلونا ندخلو ال port ولا لا. اني ان شاء الله يخليونا، sinon نروحو la corniche تاع كوتاما. دايوغ رانا قراب ليها، هاوليك l'hôtel تاع كوتاما ويليز. La corniche راها من هيك، وال port راهو من هنا. Normalement هذا هو le port تاع جيجل، بصح مش عارف اذا يخلونا ندخلو ولا لا. دوكا نسقسو العسل. يا enfin oui، الحمد لله خلونا ندخلو، خلونا ياك. هذاك صاحبك اللي طايح معايا وما تدخلوش، سبحان الله العظيم. اش كيلعب فيا شوف. Voilà، هاوليك ال port. Normalement يكون déjà درت لكم quelques vidéos هكا ليه. درنا des photos shooting، لعبنا شويه بال skate. Donc voilà، heureusement الحال زين اليوم، مش سخانه ياسر، يعني الصباح كانت شويه الشمس، ومن بعد دوكا راه البرود والريح. So guys، déjà شرينا skateboard spécialement باش نتعلموا انا وهذا، ولا لا؟ Yep. ان شاء الله. Okay، so فضائح قريبا، فضائح ايناس تسقط. اي يدعي لك. شوفي شوفي ان شاء الله طيحي منا وانا نضحك العام الجاي ان شاء الله. يا ربي طاحت. فالو دعوتك ما وصلت. طيحة طيحة ديرنا طيحة هنايا. ايه no no واقفة. عرفتي كاع يعود يتفرج فيك دوك. اروح سيتين. تعالى ما تسيش، خلوه يتقلب، خلوه. قبل شوية عندك يطيح. هو اجبد هكا، اجبد هكا وخلاص. روح. صافي هيا امشي بها انت. لا لا روح انت. امشي بها. اياد راه معول يقول لنا كلمات باللهجه تاعه. Yes yes. شنو yes؟ تفضل انطق. انطق. Par exemple كما قلت لنا قبيل كلمات هكذا يهضرون شغل عاميا، حاجه ايه spécifique تاع كما نقولوا ديش. اي واش كنت تقول؟ ديش. قيش. اش معناتها قيش؟ ديش معناها ديش. واش. ايه انت واش تدور؟ واش. Okay. Hi. ان شاء الله عجبكم الفيديو. ايش تقول لهم؟ Bye bye، abonnez. قول لهم وين يابونيو. جد باباتي يمات الجرس. والسلام عليكم. Thank you so much، thank you so much اياد. Bon، خلاص la journée تاعنا كيما شفتوا حوسنا، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. Bon، vidéo خفيف وظريف. Yes، à la prochaine ان شاء الله. ما تنساوش واش ديروا هلا؟ Like، comment، and subscribe. Subscribe. That's it، bye bye. Bye bye. ايه ويا وجد يمات بابات عزرين الجرس. هذه تاع قدر لازم ديروه. Anyway، bon، انا في الفيديو تاعي كامل كنت ننسى نقول لكم فعلوا الجرس، donc هاو قالها لكم اياد، تسمى فعلوا الجرس. خلي لكم الانستغرام تاعو، la chaîne YouTube تاعو ثاني، روحوا ابينوه، روحوا سيبورتيوه، ابونيو. Okay، so Thank you. Bye bye.